ايه يا ابراهيم؟ ايه اللي بيحصل بالظبط؟ انا ما رضيتش اتكلم قدامهم عشان انا مش فاهم اي حاجه. انت ايه اللي رجعك بعد السنين دي كلها؟ يا فندم يا فندم والله العظيم انا ما اعرف حاجه، انا متفاجئ اصلا. انا ما عرفتش ان ليا بنت غير اول امبارح، واكتشفت ان ابوك الله يرحمه جابني من مصر مخصوص عشان يشتمني ويدبسني، وكمان طلع ان هو مجهز ورق الوصايه ليا من قبل ما يموت. قال لي انت الواصي على ساره لان انا مش واثق في الاستاذ نسيم. عادي قولها. يقطعني؟ قول ان هو ما كانش واثق فيا، خايف لحسن اخد فلوسها. لا اله الا الله، بس يوصيك انت؟ انا اصلا مش موافق على الكلام ده يا فندم، ده انا حتى ما قلتش لساره ان انا ابوها لحد ما استوعب. انا مش مستوعب حاجه. يعني انت ما قلتلاش اي حاجه خالص؟ خالص نهائي. ده انا قلت لها ان انا محامي مساعد للاستاذ نسيم، وان مكتبنا هو اللي ماسك ورقه. طب تعالى يا ابراهيم، تعالى اتفضل. قول لي تشرب ايه؟ لا متشكر، انا بطلت. بجد؟ تلج بس. طب ما انت بتشرب اهو. لا يعني شويه تلج، اشرب ميه ساعه بس دي ناشف. حاضر، بس اعتقد ان هنا لا مفيش ولا ميه. يهمك ولا يهمك، مفيش اي مشكله. استاذ خالد انا بترجاك برضو ان انت ما تقولهاش ان انا ابوها. ابراهيم ايه استاذ خالد دي؟ احنا مش اغراب عن بعض، ده انت جوز اختي يا اخي. لا حول ولا قوه الا بالله. شوف الراجل عمل ايه فيا وفيك وفي ليلى الله يرحمها. الله يرحمها. مفيش حد قريب منه غير وأذى يا اخي. بس لعلمك احسن حاجه انك ما قلتلهاش انك باباها. انت ما تعرفش هو كان بيقول عليك ايه. لا عرفت. اقول لك بقى اللي ما تعرفوش. ايه؟ ساره ليها اخت توأم ولا ايه؟ لا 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 لا، لما كانت مسافره قالت لك هي مسافره ليه؟ طبعا قالت لي ان مامتها تعبانه وان هي لازم تسافر علشان تزورها. طب ماما بقى يا سيدي ما كانتش تعبانه ولا حاجه. كل ده كان فيلم عليكم علشان ليلى تسافر على هناك ويحبسها، ولما عرف انها حامل قطع بينكم الاتصالات خالص، وكلم حد كمان من السفاره علشان انت ما تاخدش الفيزا وتسافر لها، وطلقك منها بالعافيه، وماتت هي يا حبيبتي بأرضها. الله يرحمها. والله يا استاذ خالد انا حاولت اوصل لها بكل الطرق بس ما عرفتش، لدرجه ان انا ابتديت اقتنع فعلا ان موضوع الطلاق ده برغبتها. يعني قلت يمكن عايزه تعيش مع اهلها، تعبانه في العيشه معايا، وحضرتك فاكر كويس الظروف كانت اياميها صعبه قوي والعيشه صعبه قوي. فاكر والله يا ابراهيم فاكر.